لما هم دول الاثنين كانت اخوها وهي اللي كانت هتهرب. كانت تبطل منين ده هي جايه كده هي معتمده ان هي البنت راحت خبطت الجبال بايدها اتكسر الجبال هي شفت هي كده الجبال بعيد عليا مراحه ازاي يعني هي كانت ايدها كده وهي يا جماعة تحدي يا جماعة أنا هي كانت واقفه معاك على الكرسي تحدي يا جماعة أنا مش هتكلم في لعبة بابجي 24 ساعة حتى أخلص بس 3 2 1 بنانا التحدي انت خدت الجلابيه يا امل؟ ها؟ بقول لك خدت الجلابيه؟
مطفيه، فتره الصابونه مطفيه. الناس ماشيه بالتليفونات. ايه اللي سك يعني؟ ما جاتش واحدة حاجة مفيش ساعتين. يا لهوي ده إصابات بالغة بالطفل، حالة التي تعرضت مع عائلتها لكسر إسرائيلي. يا لهوي، بص البيت يمينه زي ما تكون محروقة. شوف
ما نمشي من ساعة ما طلعت أنا على كده. من ساعة ما صحى الصبح الساعة 11. بس هو ضحى يعني من بالليل نام من ساعة. هنقعد في مدارس مفتوح أثر توصلها من قبل قوات المسلحة. الفكرة بتاع الغسل اللي بيجي يوم الخميس ما يقعدش دلوقتي. شفت انا بصي ركب العجلة زمان وجه بس هو يجي تاني أكيد. مش عارف. جراية. المشكلة في وفين وكنا فين الدنيا اللي كنا فيها؟ حد قال غاز ولا ما غاز؟ روشتني. ما هي الموقف صعب. هي مش بتقول ما عملتش كده على حاجة بسيطة. اديك شايف البنت كام ساعة بتنزف. كنت انت مت اساسا. والله العظيم لو انت كنت مت انت خالص. والمنظر اللي كانت فيه هو ده. شكرا والله. ما عملوش ابدا. ولا هنا انا دخلت قلت تعالي لبسيها معايا قلت لها ما اقدرش. اللي انت بتاع كده انا ما اقدرش. قعدت على السلم بره وقلت لها ما اقدرش اخش اشوف كده لا. وطي طيب الصوت طيب.
سلام جماعة. أنا في اليوم الفيديو جاي عن لكم هنا الموسيقى بتاعتها. يا حبيبي يا حبيبي
كله على خلفيه الدعوه، وخليني اسالك سؤال يعني 3 كلمات، ايه اللي حصل؟ حاجة هي شفتي كانت رابع مرة أتوجه للمطار يعني سفر 3 مرات. أول مرة وقفني الأمن جوازات في البداية، وبعدين وصلوني الأمن الوطني. كنت يعني محدد قوي في التعامل مع الأمن الوطني، طلبوا ياخدوا التليفون مني، رفضت وشرحت إن ده مال مقوم وإن ده يجوني، لا يجوز إن حد ياخد مني حاجة مش مصرية. بس المهم يعني كان في جو شد، ولكن انتهى الامر في النهايه لان طلعت على الطياره، ما كنتش عارف حاجه يعني ايه. اخرت الطياره كلها ربع ساعه، بقيت محرج وانا داخل، اضطريت اعتذر لضغط الضيافه والسفر بتاعي كانوا بيتكلموا. تاني مره ما كانش في امن وطني، فقد الجو. يلا يا جماعة، في ماب جديد نزل في اللعبة ديت، ويلا بينا يا جماعة نفرج اللعبة. Welcome to PUBG Mobile. Your training is about to begin. Drag forward with your left hand to move towards the target. Swipe the screen with your right hand to control where you're looking. Next, pick up the firearm. Pick up the ammo. There's the target. Tap right fire button to shoot. Congratulations on defeating your enemies. Your enemy, check the crate. Pick up the scope. The enemy is too far. Use tap left fire button to take them down. Great work. Let's take a look at the rewards. Check the crate. Pick up the supplies. Health. The bandage can only restore up to 75 points of health. The blue zone has appeared. The flashing blue area. The blue tap the button. The play zone is about to shrink. Get to the play zone as soon as possible. You've made it this far. Finish off. لا Congratulations on completing this training.